النهارده هنعمل شوربة الشعرية بالبطاطس بطريقة جميلة جدا. يلا بينا على الوصفة نشوف هنعملها ازاي. استنوا قبل ما نروح ما تنسوش تشتركوا في القناة وتفعلوا الجرس ولايك وشير يوصل لكم مني كل اشعارات وصفات المطبخ. يلا بينا على الوصفة، يلا بينا. النهارده هنعمل شعرية بالبطاطس بطريقة جميلة. هنا حطيت حلة فيها معلقتين سمنة، احط الشعرية وهقلبها بس مش كتير لغاية لما تحمر. ابتدي احط المية بتاعتي او الشوربة اللي موجودة. ابتدت الشعرية تحمر كده تمام. انا عايزاها اللون ده. ابتدي انزل بالمية او الشرب. بسم الله الرحمن الرحيم. واحط عندي هنا مكعبات طماطم، انا مقطعه طماطمايه مكعبات اهي هحطها. بسم الله الرحمن الرحيم. وهحط مكعبات البطاطس. بسم الله الرحمن الرحيم. وهقلبها. الشوربة خفيفة جدا وجميلة وطعمها حلو. وهحط 2 مكعب مرقة. كده انا حطيت التانية. هحط ورق لوري، هحط ورق حبهان، وعندي هنا كوبيبة صيني وحبهان، وهحط ورق لوري، وهحط ربع معلقة ملح على حسب ما انتي بتحبي الشوربة براحتك، وهحط ربع معلقة كمون. مش هحط فلفل اسود علشان ما يتعبش المعدة. وهقلبها وهسيبها لما تستوي وهقدمها لحضراتكم. جميلة جدا، شوربة حلوة جدا ومغذية للجسم وللمعدة. ايه الجمال ده وايه الحلاوة ده! شايفين بجد شوربة الشعرية بالبطاطس جميلة جدا ومغذية وحلوة جدا للمعدة. جربوها ان شاء الله هتعجب. وبكده خلصنا وصفة النهاردة، وهي كانت عبارة عن شعرية بالبطاطس بمكعبات الطماطم بطريقة جميلة جدا وحلوة جدا. ان شاء الله هتعجبكم، مفيدة جدا للمعدة وخفيفة، وكمان للي هم عاملين دايت ممكن ان هم ياكلوها، بتبقى جميلة جدا، او معدتهم تعبانة او فيها انتفاخ او القولون تعبهم. وداعا بقى للانتفاخ وداعا لآلام المعدة، بجد جميلة جدا ومغذية. وصل معايا لغاية هنا منساش هنا ولسه ما اشتركش في القناة يشترك في القناة ويفعل الجرس ولايك وشير يوصل لكم مني كل اشعارات وصفات المطبخ. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.